السلام عليكم، مرحبا بكم في النوفيل فيديو اللي غادي نخدمو فيها ان شاء الله تصحيح ديال الامتحان الجهوي ديال سوس ماسه لسنه 2021. ونبداو باللو تيكست. Mes connaissances en bijoux étaient moins étendues. J'en avais pourtant vu de somptueux à l'occasion des fêtes sur les femmes et sur les petites filles. Je les classais en deux catégories, les bijoux de téléjour en argent gris-bleu qui me fascinaient et les bijoux de fête rutilants de pierreries. المعارف ديالي كانوا قلال فيما يخص المجوهرات، واخا كنت شفت بزاف المجوهرات رائعة في الحفلات والمناسبات اللي كيلبسوهم العيالات وحتى البنات الصغار، وكنت كنصنفهم لجوج الأصناف، لي بيجو ديال المجوهرات ديال كل يوم اللي كانوا ديال الفضة واللي كيعجبوني بزاف، لي بيجو والآخرين ديال الحفلات اللامعة ديال الأحجار. Ceux-ci forgés par les mains des génies dans les palais souterrains gardaient encore dans leur miroitement et leur couleur de soleil le souvenir des flammes où leur matière avait coulé. هاد الاخرين اللي مصنوعين من الايادي ديال العباقره في قصور تحت الارض واللي كيحتفظوا في البريق ديالهم ولون الشمس ديالهم بالذكرى ديال اللهب اللي غرق فيه اللي غرقت فيه الماده ديالهم. Pour moi, tous ces bijoux de fête provenaient de trésors cachés, avaient appartenu en de temps immémorieux à ces princesses de rêve dont le souvenir s'était oublié. بالنسبة ليا هاد المجوهرات ديال الحفلات جاو من كنوز خفية أو مخبية واللي كانوا ديال في أزمنة غابرة كانوا ديال أميرات الحلم واللي الذكرى ديالهم تنسات. Il fallait être niais, il fallait être puéril pour croire que ces délicates architectures d'or et de pierres précieuses fussent l'œuvre de quelques artisans besogneux pressés de les exécuter pour les échanger contre une ville monnaie. خاص الواحد يكون بليد او يكون صبياني الى شاف هاد العجائب او هاد المجوهرات العجيبة او النفيسة صوبهم واحد حرفي عادي كيزرب يصوبهم باش يتخلص عليهم. Ces ornements magiques naissaient gratuitement par le pouvoir de l'amour. هاد الزخرف او الزينه السحريه جاو من القوه ديال الحب. Ils venaient se poser sur les cheveux et sur les chairs délicates des princesses de légende. وكيجيو يتحطوا فوق الشعر وفوق الجسد ديال أميرات الأسطورة. Sous les pas de ces mêmes princesses naissaient aussi gratuitement mais en une matière plus fragile d'autres bijoux. ومن هادشي جاو لينا انطلاقا من عند هاد الأميرات مجوهرات أخرى. S'épanouissent alors des champs de coquelicots, éclatent les boutons d'or et les soucis répandent leur parfum les violets et les iris. وكيزدهروا في حقول ديال شقائق النعمان واللي كينفجروا منهم لي بوتون دور اصداف الذهب واللي كينشروا الرائحه ديالهم الزكيه ديال الورود. À 6 ans, je ne pouvais formuler de telles considérations sur les bijoux et sur les fleurs. في هاد السن في 6 سنوات ما كنتش كنقدر نتكلم بهاد الطريقة أو كناخد بهاد الاعتبارات على المجوهرات والورود. Aucune discipline ne m'avait appris encore à classer méthodiquement mes idées. أو حتى دراسة ما مكنتني أني نرتب بمنهجية الأفكار ديالي. Mon vocabulaire était trop pauvre pour mettre à jour ce qui grouillait confusément en moi. والفوكابول المعجم ديالي كان ضعيف وفقير وما كيخلينيش نعبر على داكشي اللي في داخلي. C'était je crois cette impossibilité de faire part aux autres de mes découvertes qui avait fait naître en moi une douloureuse mélancolie. وعلى ما كنظن ان هاد الاستحاله ديال اني نتقاسم مع الاخرين الاكتشافات ديالي اللي كان كيخلي يتولد عندي إحساس ديال الحزن أو الأسى. Je pardonnais aux grandes personnes de me gronder
au besoin de me frapper pour une futilité, كنسامح الناس الكبار حيت كيغوتوا عليا او كيدوروا فيا ولا كيبغوا يضربوني على شي حاجه بسيطه، مي جو لو رون فولي ا مور دو نو با ايسيي دو مو كومبروندر، ولكن كنلومهم بزاف حيت ما كيحاولوش يفهموني. فوالا لو تيكست، وغادي نمشيو نشوفو لي كيستيون. غادي نكبروا الورقه باش تبان لينا واضحه اكثر، ونمشيو لا بروميير كيستيون اللي واضحه كنظن فيها لو تيتر دو لوفر، لوتور دو لوفر، جون ليتيرير اي سياكل، واللي غتكون الاجابه كالاتي: لو تيتر دو لوفر لا بواط ا ميرفي، لوتور احمد الصفريوي، جون رومان اوتوبيوغرافيك، سياكل 20 سياكل. كنظن انه السؤال واضح وكنتمنى الكل انه يجاوب عليه صحيح. نمشيو لا كيستيون نيميرو 2. La question numéro 2, d'après votre lecture de l'œuvre, répondez par vrai ou faux. Alors, on a un jobou par vrai ou faux. Première A, l'œuvre appartient à la littérature maghrébine d'expression française. Comme je fais la fiche de lecture, on a un adab qui est un adab qui est un adab qui est la boîte à merveille, ou la littérature maghrébine d'expression française. Et dans le jawab, on a un Alors A غادي نديرو vrai. نمشيو B. Les événements racontés dans l'œuvre se déroulent au début de l'époque coloniale. قال لك انه الاحداث اللي واقع في l'œuvre راه كتوقع في البدايه ديال الفتره الاستعماريه. حنا كنعرفوا ان الاحداث ديال الروايه تقريبا وقعت في 1921، وراه هذه راه هي البدايه ديال الاستعمار، ديال الفتره الاستعماريه، وحنا عارفين ان الفتره الاستعماريه بدات في 1912 تقريبا، راه هي هذيك البدايه. اذا لا ريبونس اي فري. نمشيو لا كيستيون نيميرو او نمشيو لل سي. لو بيرسوناج برينسيبال ا بوكو دامي. بيرسوناج برينسيبال سيدي محمد، عنده بزاف الاصدقاء. حنا كنعرفوا ان سيدي محمد من الصفات ديالو الوحده، انه وحيد وما عندوش اصدقاء ديالو، الصديق الوحيد ديالو هي لا بواطا ميرفي. اذا هنا سي فو. نمشيو دي. ليماجيناسيون اي لو ريف اوكوب اون بلاس اسونسييل دون لو موند دو بيرسوناج برينسيبال. انه الخيال والحلم كيشكلوا واحد المكان، واحد المكانه كبيره ومهمه في العالم ديال سيدي محمد ولا البيرسوناج. حنا كنعرفوا ان من صفات ديال سيدي محمد انه كيتخيل بزاف وكيحلم بزاف. اذا هنا سي فري. بالنسبه للاثنين راه فيها فري فري فو فري. ونمشيو لا كيستيون نيميرو 3. لو تيكست دو باز اي ا دومينونت. التكست دو باز هو النص اللي عندنا. واش ا دومينونت؟ انجونكتيف. ا انجونكتيف كيعني كيعطي نصائح اوامر، كينهي على شي حاجه. ولا ديسكريبتيف، دومينونت ديسكريبتيف انه كيوصف لينا. ولا ناراتيف انه كيحكي لينا. ولا ارغومونتاتيف حجاجي. الو من خلال كنشوفو كنرجعو للنص، غادي نرجعو للنص غادي نلاحظو. اولا نشوفو لي طون فيربو، لي فيرب اش من طون كونجيغي: ايتي، افي، كلاسي، فاسيني، افي كولي، بروفوني. كنلاحظو الاغلبية كاين لامبارفي، و كنشوفو كنلاحظو لي بيجو دو فيت، دي جيني، بالي سوتيرين، ديليكات اركيتكتور. ني كنلاحظوا انه لي زادجيكتيف بزاف. اذا هنا راه عندنا غادي يكون ديسكريبتيف. بي ديسكريبتيف ا دومينونت ديسكريبتيف. وغادي نمشيو للشطر الثاني من السؤال. اش قال لنا؟ ريكوبي اي جوستيفيي فوت ريبونس بار دو انديس. الو غادي نجبدو
دو زانديس جوج العلامات من النص اللي كيبينوا لنا بانه هاد التكست ديسكريبتيف. فوالا غادي ناخذ دو زيكزامبل. بار اكزامبل لي بيجو de fête rutilant de pierreries. مجوهرات ديال الحفلات البراقين. الله هنا كيوصف لينا هاد المجوهرات هالولا. ونزيدو اون دوزيام اكزومبل اون اون ماتيير plus fragile. Voilà, on a quand on se fout la matière, elle est fragile. On me la question numéro 4. D'après le texte, le personnage principal a-t-il de larges connaissances dans le domaine des bijoux? Justifiez votre réponse par une phrase. Radirjo texte. Wesh. Alors, on a le معنى ديال السؤال انه من خلال النص واش البيرسوناج برينسيبال اللي هو سيدي محمد واش عنده معرفه كبيره او معارف كبيره فيما يخص في الدومين او في المجال ديال المجوهرات. غادي نرجعوا النص والسؤال مباشر والجواب واضح. مي كونيسونس اون بيجو était moins étendue quand قليله. Alors هنا اذا غادي نرجعوا l'imagination ou 4 a-t-il une large. Alors هنا غادي نجاوبوا par non. Non. Alors les connaissances en bijoux étaient moins étendues. نمشيو la question 4 وغادي نجاوبوا non, car ses connaissances en bijoux étaient moins étendues qu'à nos qlal. Nimshiw la question numéro 5. Relevez dans le premier paragraphe. Le premier paragraphe. Radi Markzo Hadura Kiser Dokumbzef. 4 mots appartenant au champ lexical de la lumière. كلمات كينتمو الحقل المعجمي ديال لا لوميير او الضوء. الوغ غادي تسهل علينا هنا المأمورية. ما غنمشيوش نقلبو في النص كامل ولكن غير في البرومي باراغراف. غنمشيو نشوفو البرومي باراغراف. الوغ هو هذا البرومي باراغراف وغادي نمشيو نشوفو الكلمات اللي كيعنيو الضوء. Alors, ceci, Adna, tous les jours me fascinait de rutilant. Barrak. Alors, Adna, premier, rutilant. Le deuxième mot. غادي نجبدو par exemple couleur de soleil. الوغ عندنا soleil وعندنا حتى flamme. عندنا soleil et flamme. soleil و فلام. الوغ الشمس و لي فلام اللهب. سمحوا لي على هذا الخطا. روتيلون سولي فلام. بقات لينا كلمه الرابعه. الوغ هنا غادي نشوفو سيز اورنمون ماجيك نيسي اتسيتيرا gratuitement s'épanouissait. Alors quand on a le kalima les condensmita kalima miroitement
le miroitement. Alors, miroitement. La voilà. Et leur miroitement. Wallama'an. Alors, on va dire que c'est Kalima. L'IA. Miroitement. Ou Wallama'an. On va la cinquième question. Relevez dans le premier paragraphe. Non, 6. D'après le texte. Que reproche l'enfant aux grandes personnes? Alors, l'enfant, tefl bashkilom l'kbar. Alors, tchahada soual moubachir, on va dire le deuxième paragraphe, ou l'akhir le deuxième paragraphe, ou qu'Allah j'en voulais, alors, na, qui goulina, je pardonnais aux grandes personnes. Alors, نسامح لي غروند بيرسون حيت كيغوتو عليا وكيبغيو يضربوني ولكن جو لور اون فولي ا مور دو نو با اسيي دو مو كومبروندر دونك كنلومهم بزاف حيت ما كيحاولوش يفهموني الو فوالا لا ريبونس هي دو نو با اسيي باش ما نوضعهاش كما هي نقولوا دو لو كومبروندر حتى لا حطيتوها هكا دو مو دو نو با اسيي دو مو كومبروندر راه صحيحة راه انا ما غاديش نعاود نكتب الجواب من الاول غادي نكتب الجواب المباشر غير اختصارا للوقت ونمشيو لا كيستيون 7 Je leur en voulais à mort. Quelle figure de style reconnaissez-vous dans la phrase suivante? Alors je leur voulais à mort. كنلومهم الى حد الموت. Alors كتلاحظوا هنايا الى حد الموت. اذا راه كاينه مبالغه. Alors, là, Radingulu, c'est une hyperbole. Mubalagha. Voilà. On est sur la question numéro 8. La tonalité dominante, le registre littéraire, dans le second paragraphe est tragique. Alors, le second paragraphe, le paragraphe Tani, واش لو روجيستر فيه واش تراجيك حنا كنعرفو تراجيك اللي كيهضر على الموت اذا ما كايناش ما كيهضرش غادي نرجعو للتكست راه ما كيهضرش على الموت نمشيو ها هو لو دوزيام باراغراف ما كيهضرش نهائيا هنا على الموت اذا تراجيك ما كاينش غادي نمشيو نشوفو الثاني ليغيك اللي فيه لي سونتيمون الا شكينا فيه نخليو نشوفو الاخر كوميك انه ديال الضحك كيضحك ما كاينه حتى حاجه تضحك الوغ هنا انه ما كيقدرش يعبر على الافكار ديالو انه الناس ما كيفهموش الكبار ما تيفهموش ما كيقدرش يتقاسم معهم اذا ما كاينش هنا حتى شي حاجه تضحك ولكن بالعكس كيهضر على المشاعر او الاحاسيس ديالو الوغ اذا هنا غادي يكون الجواب هو نعاود نكبروا الصوره شويه الجواب غادي يكون ب ليريك شوف لي ريبونس alors 8 on a dit c'est B ليريك ونمشيو لا كيستيون نيميرو 9 êtes-vous d'accord avec les parents qui ne donnent aucune importance aux idées de leurs enfants واش انت متفق مع الاباء اللي ما كيعطيوش اهميه للافكار ديال الاطفال ديالهم جوستيفيي فوتر ريبونس وغادي تعلل الجواب ديالك الو هنا راه عندك الحريه تقدر تقول وي جو سوي داكور وتعطي ان ارغومون ولا نو جو نو سوي با داكور وتعطي ارغومون انا نعطيو حنا مثال نو جو نو سوي با داكور car ce comportement tue, par exemple, l'intelligence, l'accent,
l'intelligence et la créativité, ibda' chez l'enfant. Hada namoudaj bsit. كيبقى كل واحد حر في الرأي ديالو والارغومون اللي غادي يعطي غير يكون مقنع. غنمشيو للديس Pourquoi, à votre avis, les jeunes sont souvent mal compris par les parents? Alors, علاش في رأيك علاش الشباب ما كيفهموهمش الآباء ديالهم؟ وغتعلل الجواب ديالك. Alors, كمثال غادي نقولوا les jeunes d'aujourd'hui sont mal compris par leurs parents. Par exemple, parce qu'il n'y a pas de canaux, parce qu'il n'y a pas de communication et personne ne fournit un effort. Un effort pour comprendre ou se faire comprendre. Par exemple, alors le معنى ديال الجواب هنا parce que ما كاينش واحد التواصل, ما كاينش غياب التواصل و حتى واحد ما كيبذل مجهود باش يفهم ولا يخلي الاخرين يفهموه. الو هذا مثال على لا كيسيون, على الجواب ديال لا كيسيون نيميرو 10. ونمشيو لا برودكسيون ايكريت لو سوجي سيرتين بيرسون ou certains pensent que les enfants d'aujourd'hui sont tellement gâtés qu'ils deviennent insupportables. Qu'en pensez-vous? Alors كيقول لك ان العديد ديال الناس كيشوفوا بان الاطفال ديال اليوم ولاو مفشين بزاف, حتى ولاو لا يطاقون, ما بقاوش كيتستحملوا, انه بقاو كيتفشوا حتى ما بقاوش كيتستحملوا. شنو الراي ديالك؟ الو المهم هنا يمكن لينا نديرو البلان ديالكتيك, الناس اللي مع هذه الفكره والناس اللي ضدها, نقدروا نديرو لو بلان سامبل. نتمنى تكونوا استفدتوا من لا فيديو. بالنسبه للاسئله يمكن لكم كل سؤال درتوه صحيح اعطيو عليه النقطه وشوفوا شحال تقدروا تجيبوا في لي كيسيون دو كومبريهنسيون, ولا نوت حاولوا تكتبوها ليا في لي كومونتير. وفي الاخر كنقول لكم الله يوفقكم والله يسمعكم اخبار الخير ان شاء الله.